مرحبا بكم في vlog جديد، vlog الديربي. الأحد الممتاز. اليوم فما ديربي وفما كلاسيكو وزوز أطراح باش تتحسن فيهم les championnats. حسب رأيي حظوظ الإفريقي malheureusement أكثر، خاطر حتى nul نجم تساعدها معنا باش تهز ال championnat، donc نتخيلهم déjà باش يدخلوا يلعبوا على ال nul. Par contre l'Espérance مطالبة بالربح، اولا قدام جمهورها، ثانيا على خاطر كان ما تربحش اليوم c'est bon، معناها ال championnat مشيت. Donc ان شاء الله مربوحه. حاب نوريكم ال masterpiece اللي لبستها من اعز المراو اللي عندي. Juste مانيش متاكدة من اما saison، est-ce que 2010 2011 والا 2011 2012. En plus c'est 14 الرامو الله يرحمه. ان شاء الله مريول مبروك علينا. هذه اول مرة باش نمشي بيه لل stade، donc on va voir كان مبروك ولا مش مبروك. Let's go. وصلنا للستاد والامن ما عمري ما ريت حسيلو عبثونا بحوالنا باش دخلنا. وشكون شفنا؟ شفنا وسام حمام، والاجواء حسيلو على العال، تحس الناس كل متفائله. Voilà، donc ان شاء الله مربوحه. سلكناها. ما عمري ما ريت بالرسمي اليوم incroyable، التفتيش والاسلوب الساعة ما نحكوش عليه. حسيلو ربي يقدر الخير وكها. يا جماعة ال mi-temps مرياح كارثة كارثة بالرسمي كارثة. نلعبوا من غير des ailiers، donc l'attaque تعب برشا و vraiment ما عندي ما نعلق. En tout cas ما قبلناش، donc normalement ان شاء الله mi-temps الثاني بوميل يصلح ما يمكن اصلاحه. حاجه، مبروك لل Club championnat، مبروك عليكم الديربي، خاطر نعرف زيد ال derby championnat بالنسبة ليكم. ما كان تحبوا تشوفوا مع ال fédération يحسبوه لكم زوز، معناها deux championnats، فماش ما دخلتوا علينا. حاسيلو juste نتفيسخ شوية باش نبرد اعصابي. En tout cas مبروك عليكم، مبروك لصحابي، لعائلتي. متشوقة متشوقة على الاخر باش نشوفكم في l'Afrique. ورونا ورونا اش باش تعملوا في l'Afrique. Sinon بالنسبة ل l'Espérance، ذولي كملنا ال saison تاعنا في ماتش الاهلي، ماتشوات الاهلي aller-retour. من وقتها l'Espérance n'existe plus. حاسيلو بوميل غلطونا فيه برشا برشا برشا، جوارات ما غير ما نحكي. حاسيلو لازمنا برشا برشا تغربيل، برشا انتدابات، surtout هجومية وفي الوسط ودفاعية، خاطر مرياح مرياح ما عادش نحب نشوفه معناها لا يلعب ولا surtout capitaine. حاسيلو thank you for watching، ان شاء الله يكون عجبكم ال vlog. Bye bye, thank.